علينا أن نقوم بمسيرة خضراء من شمال المغرب إلى جنوبه، ومن شرق المغرب إلى غربه. علينا شعبي العزيز أن نقوم كرجل واحد بنظام وانتظام لنلتحق بالصحراء ولنصل الرحم مع إخواننا في الصحراء. لم يكن الأمر بالسير نحو الصحراء في مثل هذا اليوم من عام 75 900 وألف سوى حلقة في مسلسل استكمال تحرير التراب المغربي من الاحتلال، وخاصة الاحتلال الإسباني الذي تمت تصفيته عبر مراحل في الجنوب، حيث كانت انطلاقة جيش التحرير عام 56 900 وألف على عهد المغفور له الملك محمد الخامس، وكللت باسترجاع إقليم طرفايا عام 58 900 وألف، قبل أن تتواصل معركة الاستقلال بتحرير إقليم سيدي إفني سنة 69 900 وألف. في هذا التاريخ وإلى عام 75 900 وألف لم يكن السلام كلمة متداولة في قواميس العلاقات الدولية، فالحرب الباردة كانت في أوجها، والصراع بين المعسكرين الشرقي والغربي كان موجها ومؤطرا لكل الأزمات والرجات العالمية. وحده المغرب اختار حينها لغة السلام في توظيفاتها الرسمية والشعبية، وأعلن عن مسيرة وشحها بلون أخضر، لون الأرض والسلام. أنظار العالم في هذا اليوم قبل 30 سنة انشدت إلى حدث المسيرة، حدث صناع السلام الذين هم 350 ألف مغربي ومغربية مساندين بعشرات الوفود الشعبية الأجنبية ومدعومين بشرعية تاريخية وبقوة قانونية ومؤازرين بإرادة سياسية، تحركوا عزلا إلا من كتاب الله والعلم الوطني لإعادة مد جسور الارتباط التاريخي والجغرافي بين شمال المغرب وجنوبه. فكان لهم ما أرادوا، وما أراده لهم المغفور له الملك الحسن الثاني، الذي نقل المسيرة من مفهومها المعجمي إلى مفهومها الاصطلاحي، معلنا بعد اتفاقية مدريد عن بداية مسيرة التنمية الشاملة للأقاليم الصحراوية. المجهود التنموي الذي حاولت الجزائر كبحه عبر حرب استنزاف وعصابات وعبر دبلوماسية البترودولار لم يتوقف طيلة أيام السنوات 30، وهو اليوم أي المجهود التنموي يتجه على عهد جلالة الملك محمد السادس نحو جعل أبناء هذه الأقاليم في معترك البناء المؤسساتي عبر خيار الحكم الذاتي ذي الصلاحيات الواسعة تحت السيادة المغربية. فالمغرب في صحرائه والصحراء في مغربها، كما جاء على لسان جلالة الملك محمد السادس الذي أصبح اليوم ضامنا لإشعاع واستمرارية دلالات وقيم المسيرة الخضراء، قيم السلام والنبل والشجاعة والوفاء بالعهود.